السلام عليكم احبائي، نتمنى تكونوا بخير. اليوم جبت لكم la recette تاع الروز اللي طلبتوها مني، كيفاش يجيني الروز شباب وما يتعجنليش بطريقة سهلة سهلة جدا. باش نبداو انني كل la barre، شوف انا la barre ندير بهذا الكاس، تعرفوني بلي ندير بهذا الكاس. دركا انا اللي تحب اللي تكون يعني عائلة تاعها ماشي كبيرة دير كاس برك، اللي تكون العائلة تاعها كبيرة دير زوج كيسان. انا اليوم راح ندير زوج كيسان. انا درت الكاس الاول ونزيد الكاس الثاني. واش ندير؟ نغسل الروز تاعي، اي نوع من الروز المهم يكون مفور ماشي الروز الابيض. نغسل الروز تاعي وننقعه في الماء، نخليه يتشمخ في الماء لمدة ربع ساعة ولا، ونصفيه ومن بعد نوري لكم كيفاش طيبوه. وراني رايحة نرافق هذا الروز تاعي مع les côtelettes. ها هي les côtelettes تاوعي، وراح نزيد معاهم هذو شوية جزر، شوية لوبيا خضراء، ونزيد معاهم بطاطا مقطعه على ربعه، نديرها نرافقها بالروز تاعي. وعندي هذا ال marinade، اني درت لهنا ملح عكري، la moutarde، ثوم مرحي، راس الحانوت، فلفل اسود، ودرت كركم. لهنا نخليهم، دوك نقول لكم راح ندير بيهم. نبدا بالروز نطيبو ومن بعد نرجع les côtelettes تاوعي كيفاش نطيبهم في الكيكوطه ويجوا بنا ولا اروع. نبداو على بركة الله. شوفوا الروز واش ندير، ندير شوية زيت في مقلة، ولا اللي يكون عنده قدره كبيرة معليش، شوية زيت voilà، شوية مارغرين ولا زبدة ولا سمن معليش، parce que باش يعطينا goût شباب. voilà راكم تشوفوا هكذا هكذا. ومن بعد واش ندير؟ الروز تاعي بعد ما قعد لي 15 دقيقة دوكا نديرو في المقله. شوفوا هاني شفتو في المقله، واش ندير له؟ جو نقليه. راكم تشوفوا اني ما درت له والو، شوية زيت وشوية زبدة وراني نقلي فيه. voilà، وعلى نار fort normal، نار قوية عادي، parce que دوكا كي يبدا يطيب نبدا نقص له. شوفوا الروز واش درت، شفتوني درت زوج كيسان روز، كل كاس روز بزوج كيسان ونص تاع ماء، معناتها اني درت زوج كيسان روز يسقامولي 5 كيسان تاع ماء. الماء هذاك سخنته باش كي نقلي الروز تاعي ما نعاودش نبردو، لازم نديرو بالماء سخون. وينتا نبدا ندلو في الماء؟ شوف كي ندير هكا للروز نصيبو يلصق، كي تصيبو يلصق هكا ما تخافيش منه، معناتها هذا هو le moment. كي تشوفي هكا يلصق هذا هو le moment اللي ندير فيه الماء. بصح كيفاش ندير الماء؟ ندير بالعقل. شوفوا ندير شوية تاع ماء قد كاس هكا، كاس تاع ماء ونحبس، ما نمرقش ضربه واحدة لا لا، ونخلي هذا الكاس تاع الماء يطيب لي شوية الروز، خليه شوية يغلي، نخليه شوية يغلي ونعاود نولي ليكم. bon شوفوا كي درت الكاس الاول راكم تشوفوا ما نزيد الكاس الزاوج حتى ينشف لي كاع الماء الاول. ها الكاس الاول تاع الماء، ها راكم تشوفوا نشف لي كاع. كي ينشف واش نزيد؟ نزيد ثان قد كاس ولا كاس ونص تاع ماء ونخليه هنا. واش ندير؟ نخلطو، راكم تشوفوا نخلطو ونعاود ندلو. واش ندلو؟ ندلو les épices تاعو، الملح حسب الذوق، كل وحده وكيفاش تحب الملح تاعها. ندير فلفل كحل، وندير الكمون. الروز يحب الكمون. شوف هكذا ونخلط ونخلط، ها كم تشوفوا، ونخلي هذا الكاس ونص الثاني اللي زدته، نغطي المقله ونديرها petit feu، نار قليله، ونخليه ينشف لي ونعاود نولي لكم. ها هو بعد ما درنا هذاك الكاس ونص تاع الماء، ها هو بدا ينشف. هنا نزيد ورقة تاع رند ونكمل الماء تاعي اللي بقى. دوك تقولي علاه ما درتش الماء ضربه واحدة؟ ما حبيتش ندير الماء ضربه واحدة. Parce que كي ندير الماء ضربه واحده، الروز على بالكم يطلق هذاك البيوضيه، هذاك الدقيق تاعو، وهذاك اللي يخليه يعجن. انا باش ندير هكا معناتها ما نخليهش يتعجن لي. شوفوا، ها كم تشوفوا، ها دوكا نكمل 2 كيسان ونص اللي بقاو لي، نكملهم دركا كامل. نخلط الروز تاعي ونغطيه وندلو نار قليله ونخليه يطيب حتى ينشف كامل، حتى ينشف كامل. Donc نخلي الروز تاعي يطيب ونروحو نشوفو كيفاش نطيبو les côtelettes تاعنا او الاضلع تاعنا. دوكا نروحو les côtelettes تاعنا او الاضلع تاعنا. درت شويه زيت، ندير لهم شويه مارغرين او سمن، ندير لهم quantité شويه، ندير لهم كميه شويه باش يجوني. هما على بالي فيهم الزيت، بصح اللي عندي انا مش مشحمين بزاف. نخلي الزيت لاخ تاعي يسخن. واش نديرو؟ نقلو فيهم les côtelettes. واش معناتها نقلي؟ نعطي لهم وجه هذيك تاع الحموريه. هاو خلي الزيت والمارغرين اللي درتها. دوكا واش ندير؟ نقلي les côtes تاوعي، نقليهم برك. انا نقلي les côtes تاوعي باش يعطوني هذاك الوجه الاحمر ونعاود نولي لكم. هاو les côtelettes تاوعي، انا عطيت لهم تحميره برك، مازال ما طابوش. عطيت لهم، كما تشوفوا، ما درت فيهم لا ملح لا توابل لا والو. Voilà، نحوهم تشوفوا. Voilà، وهذا الزيت اللي تقلى فيه les côtelettes ندو منه شويه نديرها لهذو التوابل باش ندير فيهم les côtelettes، وشويه نقلي فيهم هذيك البطاطا والزروديه اللي بقاو لي. Donc هذاك الزيت اللي نقصت منه بقى لي شويه، ندير فيهم هذه البطاطا، نقليها شويه، نقليها غير شويه، ما نطيبهاش، تتقلى برك باش تدي غير هذاك البنه تاع اللحم تاع الزيت. ونزيد معها هذا الزروديه واللوبيا هكذا، قليهم غير شويه. تشوفوا، اللي حبت دير هذو ديرهم، ما حبتش ديرهم ما ديرهمش، دير les côtelettes قباله. وهذيك la marinade اللي درتها نديرها شويه في الخضره هكذا هكذا، نقليها معاهم كما تشوفوا. Voilà، ودركا نحط عليها les côtelettes اللي نديرهم في التتبيله اللي درتها. Les côtelettes تاعي كي قليتهم برك وحطيتهم، طاحت منهم واحد المرقه، هذيك المرقه زدتها، وراني دوكا نستف les côtelettes تاعي من الفوق كاملين. هاني كملت كاع هذه، هاني نستف les côtes تاعي هنايا كما تشوفوا كاملين، درتهم في هذيك التتبيله اللي درتها. Voilà، من بعد ما درت لها كاس تاع ما ولا نص كاس تاع ما، هي de préférence ديري نص كاس تاع ما، وغلقي عليها ونقصي لها النار كاع واش كاين، وخليها نص ساعه حتى 40 دقيقه. Bon، انا les côtes تاعي طرايه، حنخليهم نص ساعه. الا كانوا les côtes تاعك نتيا ماشي طرايه، تقدري تروحي معاهم حتى الساعه. شوفوا، هاو الروز تاعي، راكم تشوفوا، ها ما هو معجن. دوكا هنا نحبسو. شوف الماء كاع نشف، شوفوا الماء كاع نشف لي. شوف هنا واش ندير؟ نطفي عليه النار، نخلطو شويه هكذا. ما تخافيش منه يتعجل لك ولا ما تخافيش منه، ها راه على حبه كي تشوفي فيه. دوكا انا نطفي عليه النار ونغطيه كيما كان مغطي، ونخليه واحد ربع ساعه حتى 20 دقيقه باش نعاود ندور به. ها الروز تاعي من بعد ما طاب وبرد، شوفوا يعني ماهوش معجن. شوفوا ها. يعني تحبي ديريه macédoine، تحبي ديريه مع la sauce. شوفي ها، شوفي ها، نقدر نتوشيه حتى بيدي. ها تشوفوا ها، ها موش معجن. تحبي تخدميه كما تحبي. هاي المريقه تاعنا هاي هكاش نحطوه. دوك نوريلك الخضرة اللي درتها لتحتها. ها هي، ها les côtelettes تاعنا طايبين ما شاء الله. ها شوفي، ها هي الخضرة اللي درتها من تحتها، شوفي طايبه ما شاء الله. دوك نوريها لكم في طبق التقديم. Voilà، هاي ال plat تاعي، ها الروز تاعي، البطاطا والاخرين اللي درتهم رافقتهم مع الروز، و les côtelettes تاعي، و la sauce اللي بقات لي، اللي قطرت لي من les côtes والخضره تاع ال marinade اللي درتها. نتمنى انه يعجبكم ال plat. ما تنساوش liker، abonner باش يوصلكم من عندي الجديد، وبصحتكم.